تحكوا وتلطشوا، عاملين لي group على اساس group ال fans، عاملين لي على اساس fans، حركات علي انا بدها تمشي، علي انا بدها تمشي، حافظكم وبعرفهم وحده وحده. عرفتوا شو؟ بس رسالة أخيرة، رسالة أخيرة، إذا في حدا يضب، إذا في رجل واحد، طبعا أكيد ما راح يتواصل معي لأنه بعيد بعد السماء والأرض، الوصول لألي بعيد جدا، بعيد جدا، هذا لا تفكروا فيه نهائي. إذا في حدا يضب الموضوع يضبه، أو بدنا نرجع نحرك القضايا. أنا زلمة عم تجيني إهانة وأنا ببيتي، أنتم ما فارقة معكم، هي عم تتحمم بالبهادل والمسبات والتهزيء والتنمر وال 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 إلى آخره، تمام؟ بس أنا وحدة منهم ماني مجبر أتحملها بسبب قهر وحقد وغل وهي الأمور.